هذا المندي اليمني من ايد اصغر شيف يمني موجود عندنا بالعراق، مندي حضارة اليمن للأصالة عنوان. على السكر راح نجرب اطيب مندي من اصغر شيف بالعراق، عمره صغير بس طعم كبير هنا. هذا مو اطيب مندي بقلعه السكر، لا، اطيب مندي بالناصريه كلها ان شاء الله. نمشي اكثر من 300 مندي دجاج. اللحوم العراقية fresh كل يوم بيومه. فاصوليا عراقية بالطريقة اليمنيه. هسه الان كملت صينية المندي. احنا من عادات اهل الناصريه نفسخ للضيف. والنعم والله، شلون نعرف الدجاجة مستوية؟ شوف الصدر شلون ذايب صار. طبعا اكو ورا صديقي يقول انا عبرت مرحلة السواء اللحم وصارت الى مرحلة السواء العظم. شوف العظم شلون ذايب. وهنا عندنا كنز كلش ثمين، حنيذ اللحم. شوف الفقرات شلون تطلع. مقبلاتنا السورية الصحيحه. هسه مندي اللحم في القطعة دهينه، طليان قلعه سكر غير شكل، مهرفيه وذايبه مال عزايم حجي. خلي الدقوس، فشي خيالي المندي، اللحم والدجاج. يعني ابو الكوت اللي رايح الناصريه، ابو الناصريه اللي رايح للكوت، احنا 50 متر عن الشارع العام، قريبين كلش قريب. انتظرونا قريبا في فرعنا الثاني قضاء الرفاعي. وعندهم مطعم فلافورا يقدم كل انواع ال fast food من الكنتاكي وال crispy والبيتزا والبرجر الرهيب، وهذا الريزو عليه مسابقة 500 دولار اللي يجيب صلصة نفسه. مندي حضارة اليمن عنوانهم بقلعة سكر بالناصرية، ضروري تزوروهم اذا مريتم.